صباح اليعربي لا زال يبسط للضيوف أحضان، يشرع للحضور أمسه ويستحضر غياب سنين على صوت الصرير العذب. ثارت بالضمير أشجان غريب فاقد كفوف توارت في شتات الطين، يقفف دمعة الغربة بضحكة مفرقيه أحيان، بوجه الزاير العاني يحاول يستميل العين، وبرق الريح شامخ في سماها يفضح العدوان. إذا منه طمع مغرورهم بالمجد والتمكين، لفاه الرد في راسه وذاق من العذاب الوان. قبل تبسط قدمها خطاه قرقر قنده الغادين، كأن بصوت قيد الأرض يرفع همة الأعيان، يهز القند من هيبة حضوره ويرهب الجمعين. في قلعة تختصر تاريخ مضمونه شموخ عمان، شموخ همة رجاله ووحدتهم له التحصين، شموخ من فضل يحمد إلى عهد الخليل يبان. مواقف صاغها إنسان هذه الأرض عبر سنين، يدور الوقت في كونه ويتبدل هو الإنسان، ويبقى العز مصيونا بسيف الحق في تدوين. تطوف خفوف والآثار تبقى للزمان بيان، على هاماتنا تطوع هواها في سبيل الدين. فلا ذلت ولا هانت ولا طاحت لها أركان، إلى أن سلمت للرواح للمولى ولين الحين. صباح اليعربي للأصبحة يعرض مدى الأزمان وأبراج الزرافات على فعل الغياه بعين.